السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. وهذا الفيديو ان شاء الله فغادي نتكلم على كيفية تجاوز مشكل يقدر يصادفكم اثناء الولوج ديالكم للبوابة الالكترونية للدعم الاجتماعي المباشر. والرسالة اللي كتنبثق لكم اللي كتبين فشل الولوج للحساب ديالكم، وهي حدث خطأ، المرجو المحاولة لاحقا. Voilà، غادي نقوم بمثال امامكم باش يتضح لكم الامر. بالولوج ديالي بالضغط على زر فضاء خاص الموجود اعلاه، كندخل المعلومات ديالي ذكر او انثى، من بعد رقم البطاقة الوطنية، بعد ذلك المعرف الرقمي، وكندير تاريخ الازدياد، وكندخل رمز التحقق الموجود اسفله. ملي كنضغط على تاكيد وكنضغط بعد ذلك على الدخول، كيطلع لي لقد حدث خطا، المرجو المحاولة بعد قليل. اذا لتجاوز هذا المشكل هذا، ن actualiser المتصفح ديالي بالضغط على زر التحديث اللي كاين في الاعلى، داك السهم الدائري. Voilà، من بعد ما نضغط عليه غادي نجي وندخل المعلومات ديالي عادي، نقوم بملء المعلومات ديالي، نضغط بعد ذلك على تاكيد ودخول، و voilà ها هو دخل ليا يعني الحساب ديالي. وبالنسبة للناس اللي جربوا هذه الطريقة وما بغاتش تشتغل معهم، غادي ندوزو للطريقة الثانية، الا وهي الضغط بثلاثة النقاط الاعلى اللي كاينه في اليمين ديال المتصفح. من بعد غادي نضغط على effacer les données de navigation، من بعد غادي ن décocher هذوك les deux cases الاولى والثالثة، وغادي نخلي غير الخيار الثاني المتعلق بالمعلومات اللي كتبقى محتفظ بها في المتصفح ديالي. ومن بعد غادي نمشي للبوابه الالكترونية للدعم الاجتماعي المباشر، غادي ن actualiser ديك la page، و voilà كيف ما كتشوفوا معايا دخلت المعلومات ديالي وقمت بالولوج للحساب. بالنسبة للناس اللي كتشتغل بالهاتف، غادي نضغط على ثلاثة النقاط اللي في الاعلى على اليمين الاعدادات، بعد ذلك غادي نضغط على l'historique، بعد ذلك غتبان لي effacer les données de navigation، غادي نضغط عليها. بنفس الطريقة غادي ن décocher هذيك يعني الخانة الاولى والخانه الثالثة، غنخلي الخانة الثانية المتعلقة بحفظ البيانات في المتصفح. بعد ذلك غادي ناكد الحذف، نضغط على effacer. Voilà، وغادي نرجع البوابة الالكترونية للدعم الاجتماعي المباشر، غادي ندخل المعلومات ديالي وغادي نضغط على تاكيد، وغادي يتم الولوج للحساب ديالي في البوابة الالكترونية للدعم الاجتماعي المباشر. وبالمناسبة هذا هو الانستغرام ديالي، اللي عنده شي اشكال مرحبا به، بدون مقدمات اكتب لي الاشكال ديالك، une fois نشوف ال message ديالك فغادي نجاوبك عليه، اولا كتبوا لي هنا في يوتيوب في التعليق فراه كنجاوب على جميع التعاليق. واللي عنده شي معلومة يقدر يفيدنا ويفيد الجميع يكتبها لنا في التعليق لتعم الفائده. ونتمنى انني نكون كنفيدكم في les vidéos ديالي، نتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.